كل واحد فينا النهارده عنده هدف، عنده حلم، عنده امنيه بيتمنى ان هو يحققها ويشوفها قدام عينيه في يوم من الايام. محتاج ان هو يكون بيعرف يخطط كويس. التخطيط سر النجاح. للاسف كتير ما بيخططوش. نسبه اللي بيخططوا في امريكا 3%. متخيلين؟ الوطن العربي عندنا كام؟ الله اعلم. بس يعني اعتقد مش هيبقى اكتر من كده. فنتمنى ان شاء الله ان احنا كلنا نكون بنعرف نخطط عشان نوصل لاحلامنا ونحقق كل اهدافنا على المستوى الشخصي والاسري، ونحقق لامتنا ومجتمعنا كل اللي احنا بنحلم بيه كلنا. حد عنده في البدايه اي خلفيات عن التخطيط يحب يشاركنا بمعلومات؟ حد درس قبل كده تخطيط؟ حضرتك؟ مين؟ حضرتك؟ حد عنده خلفيات قوية عن التخطيط؟ تمام، ده صحيح. احنا بنتكلم النهارده وفي طبعا تاريخيا بداية التخطيط الاستراتيجي بالذات كانت في إدارة الحروب. إدارة الحروب. لأن بداية التخطيط الاستراتيجي كان ازاي ان الدولة تخطط في الحرب وازاي تختار أماكن استراتيجية عشان للحرب، وازاي ان هي تحط خطة ان هي تهزم الجيش بتاعها، يهزم الايه؟ الجيش الآخر. وبعد كده انتقل التخطيط الى الشركات والمنظمات والهيئات، واخيرا وصل لايه؟ للافراد. احنا النهارده ان شاء الله هناخد مع بعض التخطيط على مستوى الفرد، التخطيط الاستراتيجي على مستوى الافراد، ازاي ان احنا على مستوى حياتنا بالكامل يبقى عندنا خطه ونبقى شايفين مش بس لسنه قدام ولا 5 سنين ان شاء الله، لحد 15 و20 سنه قدام ايه اللي هنعمله باذن الله. تمام؟ نبتدي على وقت الله. بسم الله الرحمن الرحيم. محتويات سريعا اللي احنا هناخدها مع بعض باذن الله ان شاء الله النهارده وبكره هتبقى عباره عن الاتي. الاول، اي حاجه يا جماعه احنا مش حاسين باهميتها عمرنا ما هنحافظ عليها ولا هنعمل ايه؟ ولا هنبقى نطبقها في حياتنا، لان مش حاسين باهميتها، فبالتالي مش ممكن احنا نعمل اي حاجه، نطبق اي شيء او معلومه احنا اكتسبناها في حياتنا الا لما نحس باهميتها وقد ايه هتفيدنا في حياتنا. فهنبتدي ان انا اوريكم قد ايه التخطيط مهم. تمام؟ بعد كده ننتقل لصلب الموضوع بتاعنا التخطيط الاستراتيجي، واحنا عندنا 5 محاور رئيسيه هنتكلم باذن الله فيهم. اول محور، ازاي ان احنا يبقى عندنا تشخيص للواقع. ما ينفعش ان انا اروح لاي مكان غير لما اعرف الاول انا فين من الموقع او الهدف اللي انا عايز اروح له في المستقبل. طبعا انا دلوقتي في الحاضر عايز احقق الحلم بتاعي في المستقبل. تمام؟ عشان احقق الحلم بتاعي في المستقبل لازم ان انا يكون عندي الايه؟ عندي تحليل للفجوات ما بين الواقع اللي انا فيه اشخصه، وابتدي ان انا اعرف هدفي في المستقبل ايه، والفجوه ما بيني وما بين هدفي ايه. تمام؟ وابتدي احط الخطه اللي هي تسد لي الفجوه ديت ما بين الواقع بتاعي الحالي وما بين الهدف المستقبلي بتاعي. وبعد كده ابدا بقى في التنفيذ. بعد ما حطيت الخطه بتاعتي، بعد ما ببدا في التنفيذ لازم استمر مهما كانت التحديات والمعوقات، لان اكيد هتقابلنا تحديات ومعوقات ما تربطناش ولا تحسسنا باحباط، لا نكمل وان شاء الله هنقيم وهنعدل لحد لما نوصل باذن الله لتحقيق الاهداف بتاعتنا. ده باختصار اللي احنا هناخده مع بعض ان شاء الله في اليومين. اللي هو التشخيص، ولازم يكون التشخيص فيه صدق يا جماعه. ده كل واحد فينا هيشخص لنفسه مش عشان الاخرين. عشان تشخص لنفسك لازم تكون عندك مصداقيه عاليه جدا جدا، لان لو اي مبنى عالي بدايته كانت اساس، لو الاساس بتاعه ضعيف هيقدر يطلع؟ مش هيقدر يطلع. فانتوا كده اول ما بتشخصوا معانا هتبتدوا تشخصوا بصدق، ومحدش عايز يعرف تشخيصك للواقع بتاعك الحالي ايه، ولكن ده اللي انت هتاسس عليه بقيه كل شغلك في التخطيط. فلو الاساس مش مظبوط بعد كده كله هيبقى ضعيف. هنبتدي عندنا التحليل نفسه، هيبقى عندنا الاداه سوات، اداه سوات هنحلل بيها، هنعرفها مع بعض بالتفصيل. وهيبقى عندنا اداه ثانيه، الاداه ديت بفضل الله انا اللي مبتكرها، لان سوات بيقول لك طلع المزايا والعيوب وطلع الفرص والمخاطر بتاعتك، بس ما بيقولكش تفاصيل. هناخد اسلوب تاني ياخد بعد كده اللي هيطلع من سوات ويبتدي ان هو يفرزه في 7 قيم و7 مجالات علشان يبقى كل حاجه عند حضراتكم واضحه من الالف للياء بالتخطيط، مفيش اي غموض نهائي.
نقلل الفجوات لاسلوب اسمه اللي هو اسلوب اللسان. وهنبتدي نحط الاهداف بتاعتنا سواء كان في اهداف او مفيش اهداف عند اي حد، هنحطها مع بعض ان شاء الله، اهداف لكامل حياتنا بالكامل ان شاء الله. ومعرفه انواع الاهداف من الاسرار اللي بتخلي الناس بيحلموا. كلنا عندنا احلام في مستقبلنا ان احنا نحققها، لكن ليه بعض او كتير مش بيقدر يحقق الاحلام بتاعته؟ لان في شروط، لازم الشروط دي تتحقق في الهدف بتاعك علشان تقدر ان انت تنفذه فعلا وتشوفه قدام عينيك في المستقبل. الشروط دي هنعرفها مع بعض وهنعرفها بدقه وبالتفصيل. الحقيقه انا عايز اقول لكم ان البرنامج دوت اقل حاجه المفروض ان هو يبقى 15 ساعه. هنضغطه جدا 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 عشان حضراتكم، وباذن الله برضه هيبقى اسلوب مبسط وعملي، وهنتكلم في الاساسيات اللي تخلينا في النهايه الهدف ان نطلع بايه؟ نطلع كل واحد قادر ان هو يعمل خطه استراتيجيه لحياته بالكامل. الناس كل واحد فينا عنده عندنا 5 مستويات في البشر بالنسبه لتحقيق الاهداف بتاعتهم. كل واحد في حضراتكم وانا بتكلم لما هوصل عند النقطه ديت يبتدي يشوف هو عند انهي مستوى من المستويات دي، وبالتالي يعرف هو المفروض ان هو يطلع المستوى انهي. يعني هو عند المستوى الاول محتاج يطلع للثاني، وبعد كده يطلع للثالث، عند الثالث يطلع للرابع، احسن مستوى الخامس. فكل واحد مع نفسه هيعرف مستوى كام، يبتدي ان هو يحدد هو محتاج يطلع لانهي مستوى. التنظيم بعد ما بنشخص الواقع اللي احنا فيه حاليا، كل حاجه بالنسبه لنا متاحه، قدراتنا، امكانياتنا، وقتنا، كل المتاح هنعرفه مع بعض بالتفاصيل. نبتدي بعد كده ان احنا بنشوف الاهداف وبنحددها. هيبقى في ما بيننا وما بين الاهداف اللي في المستقبل ايه؟ فجوه. الفجوه دي بعد ما هنعرف هنعمل فيها ايه، هو ده التنظيم. التنظيم اللي هو هيبقى رابع حاجه معانا، ده انت بتعرف هتعمل ايه وتعمله امتى وتعمله ازاي عشان تحقق الهدف بتاعك. تمام؟ واضح؟ احنا في تدريب مش في محاضره، هنتناقش مع بعض، هنتكلم مع بعض. اي مداخلات برحب بيها في اي وقت. يا ريت كله يكون معاه ورقه وقلم علشان في حاجات تحبوا تسجلوها، في حاجات تمرينات هنعملها هتحتاجوا ان انتوا تدونوها. الاستراتيجيه وازاي ان انا احصل على اللي انا عايزه، وبعد كده نتكلم في التنفيذ والاستمراريه، واخر حاجه التقييم والتعديل. ده باختصار، احنا لسه ما بنخش في التفاصيل دي. هستاذنكم بقى اللي يعني نسبه التركيز بتاعته اقل من 90% يطرحها مش 100%، 120 130 ماشي، علشان احنا عايزين تساعدوني، لان انا هضغط يعني فعلا المحاضره مربوطه جدا، فعايزكم تركزوا معايا قوي عشان نقدر ان احنا نكمل المحاضره ونديكم كل المعلومات اللي بنتكلم فيها. اتفقنا؟ طيب هنبتدي مع بعض. هوريكم حاجه وعايز تتفرجوا عليها كده وتقولوا لي رايكم. Warm up first. You need a warm up. You need a warm up. You can do deep and grow. Yeah. Let's go. Yeah, you warm up first. هتشوفوا بتحسب بسرعه. Ready? Yeah. 39 plus 52 minus 80 plus 15, 73, 40, 66 minus 71 plus 94 minus 28 plus 63, 70 minus 24 plus 71, 15, 58, 92 minus 39 plus 46 minus 80 that is 470. You need a mic. You all can. It's okay, eh? When you are need to show from the mic over here. Ready? 58 plus 24 minus 41 plus 60 minus 17 plus 29, 73 minus 80 plus 35, 96, 70 minus 12 plus 25 minus 46 plus 89, 30, 13, 97 minus 68 plus 64, 90, 18, 64, 89, 45, 71, 57, 62, 53, 20, 42, 37, 71, 50, 69, 20, 96, 83, 54, 18,
21, 93, 30, 41, 87, 62, 59, 15, 40, 73, 18, 43, 67, 82, 56, 95, 30, 76, 24, 19, 96, 60, 48, 81, 23, 61, 30, 79, 52, 17, 30, 75, 92, 14, 43, 90, 24, 57, 86, 68, 43, 98, minus 57, plus 24, 80, and 79, minus 16, plus 52, minus 30, plus 61, 28, 92, minus 46, plus 83, 17, 61, 95, minus 30, plus 74, minus 6, that is? Where's the answer? We can check it. Yeah, It's not there in the book. Come. No. Write the answer. Okay. The first row is Sherry, can you please calculate? Answer is 4454. ده طبعا بتسالوا نفسكم ايه علاقته بالتخطيط؟ مظبوط؟ تمام. طب يا ريتهم تقولوا مش لازم انا اقول. اوكي احنا القدرات والمهارات بتنمى بالممارسه. فاحنا عايزين نقول ان احنا عندنا مهاره التخطيط دي مهاره. حضراتكم زي ما انتم مستصعبين شيء زي ده ما اكتسبتوش من يوم وليله، المهاره بتكتسب بالممارسه. اصبروا في الاول على التخطيط، اللي ما اتعودش عليها يجد صعوبه في الاول، ولكن في النهايه هيجلس في مهاره التخطيط بعد فتره من الممارسه بتاعته. اوكي؟ تمام. المعادله ديت مش زي اللي خدتها البنت، بس فكروا فيها كده، ازاي نخلي الرقم ده يساوي الرقم ده؟ اكتبوها واللي يكتشفها خلالنا احنا شغالين يبقى يقول لي عليها، ماشي؟ هقول لكم الحل بس بعد ما اقول. ازاي نخلي 5 بلس 5 بلس 5 ايكوال 550؟ هنستخدم شرطة واحدة بس عشان نخلي المعادلة دي تساوي المعادلة ديت. ها؟ شرط يعني خط. الخط ده تحطه فين؟ زي ما انت عايز بس خط واحد. لا مش رقم، هو خط. شرط. اوكي، هتحطها في مكان ما هتخلي المعادلة دي تساوي دي. ما تيجي نخش في الموضوع. اوكي؟ خلاص. ايه هو التخطيط؟ التخطيط يبقى ما خططش وما بيعرفش حاجه عن التخطيط. لازم التخطيط يبقى معاك ورقه وقلم، تمام؟ وتبتدي تكتب انت فين دلوقتي علشان تقدر تعرف المستقبل بتاعك اللي هتوصل لاهدافك فيه هيبقى انت موقعك بالنسبه له ايه؟ زي ما انتم شايفين الرسم ده، يا ريت كلنا الذاكره البصريه نحاول ان احنا نركز نحفظ هذا الشكل، لان هنشتغل عليه معظم المحاضره بتاعتنا في اذهاننا او حتى نكتبه. احنا فين؟ تشخيص. احنا عايزين نروح فين؟ التهديف. الفجوه اللي ما بينهم لازم نحللها، ونبتدي بعد كده هوت ان احنا ندخل في التنفيذ ونقيم ونعدل لحد لما نوصل لاحلامنا. ايه الاستراتيجيه؟ الاستراتيجيه هي لازم تكون بعيده المدى. بعيده المدى حد ادنى مينيمم تكون 5 سنوات، ممكن اكتر 10 15 20 زي ما انت عايز. في البدايه اللي ما تعودش على التخطيط يبدا في الاول
ب5 سنين، لكن غير مسموح ما دمت بتخطط تخطيط استراتيجي انك تنزل عن 5 سنوات. واثبتوا علماء الاداره ان علشان تحقق اكتر من نسبه 100% من اللي انت عايزه لازم تخطط تخطيط طويل المدى استراتيجي. لو خططت تخطيط قصير المدى اقل من اللي احنا قلنا عليه ده سنه مثلا بتحقق، ولكن بتحقق بنسبه 70 إلى 80%. لكن لو خططت تخطيط استراتيجي اثبت علماء الاداره انك بتحقق اكثر من 120% الى 150%. يبقى سؤال، ايه الافضل، التخطيط قصير المدى ولا التخطيط طويل المدى؟ طويل المدى اللي احنا بنتكلم فيه مع بعض النهارده. تفكير بعيد المدى بوضوح فيه آليات هادفة وعملية ومنظمة في ايه؟ في تحقيق اقصى استفادة من الفرص المتاحة امامك. الراجل ده زعلان قوي، عايزين نعرف زعلان ليه؟ علشان بيقول ان النسبة رغم اهمية التخطيط دي كلها 3%، وزي ما انا بدأت معاكم قلت لكم ان النسبة دي فين؟ في امريكا، ما بالكم في الوطن العربي ممكن اعتقد يعني ليه ممكن تكون اقل من 3%. عشان كده الناس بتشتكي وتقول يا صعب قوي، اللي بينجحوا دول بينجحوا بالحظ، بينجحوا بالصدفه. لا، لانهم قليلين اللي بيخططوا وهم دول اللي بينجحوا فعلا. فان شاء الله كلنا نكون من المخططين الجيدين. وابناء اغنياء العالم على فكره يا جماعه هم في امريكا، لان كل نظريات التخطيط طلعت من امريكا. لان مليارديرات العالم كلهم اغلبيتهم موجودين فين؟ في امريكا. النظريات كلها بتطبق في المانيا وفي اليابان، كلها منبعها امريكا. لا يا دكتور، في مصريين هم اللي رفعوا امريكا. رفعوا امريكا؟ في دكاتره مصريين. طب ناخد من حضرتك مثال؟ زي الدكتور يعقوب. حضرتك انا بشكرك جدا. احنا بنتكلم في حته التخطيط، المصريين عمالقه طول عمرنا، احنا يعني 7000 سنه. طبعا اكيد. جزئيه التخطيط طلعت النظريات بتاعتها في جامعه هارفارد في امريكا، وزي ما هنشوف مع بعض نظريه سوات سنه 1942. فالنظريات كلها اللي طلعت، وفي نظريات ثانيه في تخطيط الاستراتيجي للشركات والمنظمات والهيئات كلها طالعه من هارفارد. اوكي؟ اكيد اتفضلي. بالنسبه للشباب، طبعا كلنا يهمنا الشباب الصغير اللي اتخرجوا اللي قاعدين دول ايه اللي يعملوه تخطيطهم؟ كل واحد قدامه حلم في وظيفه معينه. تمام. طبعا الاستثناء دراسي، يعني ممكن واحد دارس شيء ايه اللي يعمله يوصل للهدف ده؟ تمام. ده تخطيط. يخطط ازاي؟ يبتدي ازاي؟ تمام. هايل جدا جدا. هو ده صلب المحاضره بتاعتنا. ده اهم، الشباب اهم. ده حضرتك كمان في مفاجاه، ده انا عامل لكم بس ان شاء الله في الغالب هيكون بكره برنامج عملي. عشان كده قلت لكم محتاج يكون كل واحد معاه كشكول، خطوه ازاي هتكتب الخطه بتاعتك، هتبقى موجوده معانا ان شاء الله بالتفصيل وبوضوح وخطوه. طبعا اكيد ان شاء الله. بس زي ما قلت هو الوقت مضغوط وانا عايز اجيب لكم من ايه؟ يعني الخلاصه. فيعني عايزين نبقى نساعد بعض على قد ما نقدر ان احنا نتجاوز حاجات كتير، بس دي طبعا نقطه مهمه جدا وشكرا ودي موجوده. تخطيط الشغل، تخطيط احنا خططنا لمرحله معينه من حيث ما خلاص بزنس وومن او بزنس مان او كده، كل ده عارف هو تخطيطه ايه. لكن انا يهمني الشباب بتوع النادي دول. طبعا. دي اهم نقطه، يعني مش عارفه اذا كان كل اللي موجودين فينا ولا لا. هو ده اللي احنا هنتكلم فيه ان شاء الله، وعملي بالتدريبات هيتكتب. يعني كل واحد هيكتب خطته ان شاء الله بكره باذن الله، كل واحد هيبقى معاه الخطه بتاعته ان شاء الله. تمام؟ النسبه زي ما احنا قلنا 3%. طيب في ناس ليه اخطط؟ انا كويس، انا مبسوط، اتعب نفسي ليه؟ تتعب نفسك ليه؟ لان التخطيط بيوفر، واثبتت الدراسات هذا الكلام، بيوفر ساعه واحده تخطيط بتوفر كام ساعه في العمل؟ 3 ساعات الى 4 ساعات. اذا التخطيط حاجه مهمه جدا. احنا يا جماعه الموارد بتاعتنا، الخامات بتاعتنا هي ايه؟ من اساسياتها واهمها الوقت بتاعنا، مش كده؟ فلما توفر 3 ساعات او 4 ساعات ده شيء جميل جدا ومفيد جدا. طبعا بنشكر السيده اللي بتقول طبعا انتبهوا، والكلام ده موجه للشباب. لازم كل شاب ينتبه الان قبل فوات الاوان انه يضع لنفسه خطه، لان اثبتت الدراسات ان في سن التقاعد في
56% بيكونوا عالة على التأمينات الاجتماعية أو عالة على أولادهم وأحفادهم، و13% بيكونوا فقراء أو مديونين، وبيكون في 26% بيكونوا توفوا، و4% في حالة مالية جيدة، 1% بس هم الأغنياء. مين دول؟ هم الأغنياء. أوكي؟ فانتبهوا، لازم يا شباب كلام ليكم، لازم دلوقتي يكون عندكم قرار قاطع انكم انتوا تعرفوا تخططوا. ودي فرصه ان شاء الله النهارده ان احنا كلنا نطلع بخطه باذن الله نحقق بيها اهدافنا واحلامنا. الرسمه ديت برضه حاجه، الرسومات يا جماعه اللغه بتاعت عقلنا هي الرسومات، الصور، هي دي اللغه اللي بيتعامل بيها. فانا بجيب لكم دايما صور بتلخص اللي انا بقوله علشان دي ترسخ في الذاكره البصريه عندكم وانا بتكلم ما تتوهوش مني. اوكي؟ فاحنا عندنا الواقع وده اللي احنا هنعمل فيه ايه؟ التشخيص. حد يقدر يروح لدكتور يقول له يا دكتور اديني الدواء، يقول له اديلك الدواء، يقول لي الاول حالتك ايه؟ انت حاسس بايه؟ صح؟ لا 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 انا مش هقول لك انا حاسس بايه، تكتب لي الدواء على طول، انا مش فاضي. يقول له اسف ما اقدرش، او ممكن يديله دواء بس مش هينفع له. فاحنا برضه علشان نحقق احلامنا لازم نعرف بالظبط الواقع اللي احنا بنعيشه، بعد كده نحط الاهداف بتاعتنا وهناخد الادوات والاستراتيجيات بدقه ازاي نحط الاهداف، وبعد كده نخطط علشان نسد الفجوه ما بين الواقع بتاعنا وما بين اهدافنا المستقبليه بالخطه، وبعد كده ندخل في الفعل، وبعد كده ان شاء الله نوصل للطموح اللي كلنا بنتمناه. طيب هل لازم نكتب الهدف؟ اهدافكم ايه؟ كل واحد عارف الهدف بتاعه؟ ايوه. كاتب الهدف؟ مش لازم، انا عارف الهدف، انا فاكره كويس. هثبت لكم دلوقتي ان لازم الهدف يبقى مكتوب. حد ممكن يطلع معايا يشاركني يا نواف التمرين اللي جاي؟ حد يكون ايجابي، يكون مبادر. حد يطلع؟ لا اتفضلي. مستعدة؟ تمام؟ احنا هنطلع دلوقتي ان شاء الله كلمات، الكلمات ديت مالكيش دعوه بيها، هتقولي لي لون الكلمه. اوكي؟ اللون بتاع الكلمه. لا اللي انا لسه هطلعها دلوقتي بس تكوني مستعده. لون الكلمه. وعايز صوتك عشان تسمع. مستعده؟ اوكي، 1 2 3. بسرعه. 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 ركزوا معايا طبعا. ازرق، احمر، اصفر، لا معايا. حسيتوا بصعوبة؟ صح؟ عارفين ليه الصعوبة دي حصلت؟ عارفين ليه؟ اشكرك جدا، اشكرك. الصعوبة دي حصلت لأن احنا عندنا المخ فيه فصين، فص أيمن وفص أيسر. الفص الأيمن مسؤول عن المنطق والتحليل والفص اشكرك. طب اتفضلي شاركينا حضرتك. والفص الأيسر مسؤول عن الإبداع وعن الألوان والصور وكل هذا الكلام. اللي بيحصل ان احنا لما بنتعامل مع اي شيء بنتعامل بايه؟ بفص واحد، لكن هنا التمرين ده بيجبرك انك تتعامل بالاثنين. فبيبقى القدرات بتاعتك عاليه جدا، لكن لان انت مش متعود بيبقى صعب جدا. هو ده اللي بيحصل لما بنكتب الهدف بتاعنا، بيبقى واضح قدامنا بيشتغل كل قدراتك الذهنيه على الهدف، فده بيساعدك كتير على تجميع طاقاتك في تحقيق اهدافك. طيب كل واحد معاه ورقه قلم لو سمحتم، ورقه صفحه بيضاء هنكتب اسمنا تحت. حضرتك اهو بنبتدي اهو نخش في العمل زي ما طلبتي بالظبط. 3 ساعات، اوكي؟ 3 ساعات خلاص، يعني ممكن ان شاء الله على 10 باذن الله نكون خلاص ان شاء الله. حد عايز بريك خلال الفتره دي؟ ها؟ لازم بريك بس هيبقى 10 دقايق بقى، اوكي؟ طيب بس حد يجي يشوفنا. طيب ممكن او اي حد يجي. طيب خلاص يا جماعه احنا يعني ممكن لحد خدنا بريك هيبقى فتره بسيطه جدا. واضح يا جماعه اللي حصل ده عباره عن حاجه بسيطه اللي احنا بنتكلم فيه. ببسطها على اقصى درجه، احنا هنخش في العمق، ولكن يهمني ان لما ندخل في الاعماق والتفاصيل يكون الاطار العريض واضح عشان ما تتوهش لما نخش جوه، اوكي؟ طيب هو انت
الاول يا جماعه اللي ما بيخططش لو ما خططناش ايه اللي هيحصل؟ مش مشكله انا مبسوط كده، لا لو ما خططتش الفوضى هتعم في حياتك. انا حياتي مبرجله، انا ليه ما عندي مشاكل؟ ما هو عشان ما بتخططش ومش عارف تخطط. انا سامع صوت حضرتك كمان عندي اعمال كتير ومش لاقي وقت اخلصها، والبيت والشغل والحكايه. طيب ما هو انت لازم تخطط، لازم تبقى منظم عشان اعمالك دي ما تتراكمش عليك. واضح؟ والا هتبقى زي المسكين اللي احنا شايفينه ده، اي نعم قاعد في مكان جميل لكن هم الدنيا عنده، لان عنده شغل كتير ومش عارف يخلصه عشان مش بيعرف يخلصه. كمان لسه في اختلال من الاعمال، ربنا يعينك. هسأل ويا ريت تشاركوني بالإجابة، مين اللي بيقوم بتحقيق الهدف؟ مين؟ صاحب الهدف. أشكرك جدا. يعني مش ماما، مش الحكومة السبب في اللي أنا بيحصل لي، المجتمع. الحاجات دي ممكن تكون بتأخرك شوية، لكن لو عندك عزم وبتعرف تخطط كويس إن شاء الله مهما طال الزمن هتوصل للي أنت عايزه. لكن مرض الأعذار هو اللي بيخلي الإنسان أوقات يحط الشماعة بتاعته عليه وما يعملش أي حاجة في حياته. يبقى طالما انت اقتنعت بهذا الكلام وقرار قاطع ان انا اللي لازم اتحمل مسؤوليه تحقيق هدفي، يبقى لازم ان تبدا وما تاخرش، ما تقولش فيه اي عائق ابدا ممكن ياخرك عن تحقيق لاهدافك. هل هناك شروط يجب توفرها في الهدف؟ الهدف نفسه، انا احط اي هدف ممكن اقدر احققه اي هدف. ليه؟ لازم يكون واقعي تقدري تحققيه. بالظبط يا جماعه، في بعض شروط، ودي من برضه الاسرار بتاعت اللي بعض الناس ما بتحققش اهدافها، بتبذل جهد جامد جدا لكن ما بتحققش اهدافها، لان الهدف نفسه اللي انت بتحطه لازم يكون فيه شروط. لازم تعرف الشروط ديت، لو ما تعرفهاش يبقى صعب، لان في بعض الاهداف تبقى مستحيله، ما ينفعش ان انت تشتغل عليها ولا حتى تخطط لها. متى واين وكيف يتم تحقيق الهدف؟ امتى وفين وازاي نحقق اهدافنا؟ حسب الهدف؟ حسب الخطه حضرتك؟ طب نبدا حته امتى الهدف بيتحقق؟ اشكرك جدا جدا جدا، لان في كتير بيعتقد ان الهدف لما يوصل، لو الهدف مثلا بعد سنه، هو بعد سنه لما يحقق الهدف هو خلاص كده الهدف اتحقق ساعتها. انت كل لحظه كنت بتعمل فيها عمل يقربك من هدفك انت كنت بتحقق هدفك، ولازم تستشعر ديت وتستمتع بهذا الشعور، لان ده يديلك طاقه لان انت تكمل وتوصل لهدفك. والا لو انت مش حاسس او مستصغر العمل اللي بتعمله، مستقله قوي، اوكي ده انت لسه في الاول، هدفك لسه في المستقبل، هيكبر معاك مجهودك واعمالك مع الوقت لحد لما تقدر تحقق هدفك مهما كان كبير، بس مع الوقت والتراصم هتقدر تحققه. يبقى متى واين وكيف؟ اين في المستقبل، واين ومتى حين تحقيقه بالفعل، وكيف ازاي، هو ده تنظيم الخطه بتاعتنا. هل يكفي توفر قدراتك على تحقيق الهدف؟ انا اقدر اعمل كل حاجه، محدش يقدر يعمل كل حاجه. تمام؟ يبقى لو قلنا ان احنا قدراتنا توفرت وتوافقت مع الهدف وشروط الهدف، فعلا الهدف انا اقدر اعمله والشروط مكتمله في هذا الهدف، وكل هذه الشروط مكتمله وانا حطيت خطه كويسه جدا، هل ده كافي ان الهدف يتحقق؟ الاراده طبعا ده حاجه اساسي، بس في حاجه مهمه جدا، في ناس بتعمل كل هذا المجهود، وفي امريكا الاحصائيات والدراسات بتثبت هذا الكلام، اكثر من 70% مخططين استراتيجيين عالميين بيحطوا الخطط الاستراتيجيه اللي بيقعدوا فيها اشهر يعدوها وتنفق عليها النفقات الكثيره، بيحطوها على الارفف ولا تنفذ. اذا يجب التنفيذ، مش بعد ما تتعب كل ده وتتعلم وتخطط ما تخشش في التنفيذ. طب دخلت في التنفيذ وبعدين قابلت معوقات، طبيعي تعدى المعوقات، وقف وتابع وقيم وعدل لحد لما ان شاء الله توصل، واكيد هتوصل، لان ان الله لا يضيع اجر من احسن عملا. خطوات سريعا زي ما انا قلت لكم، بديلكم رسمه عشان الرسمه دايما بتلبس اكتر في الذهن. التشخيص
وبعدين تحديد وترتيب الاهداف، اقتراح برامج وانشطه، بناء البرنامج الزمني، تحديد خطوات التنفيذ. عندنا كمان ايه؟ اهم نقطه وشغاله معانا في كل الخطوات بتاعتنا، المتابعه والتقييم. دايما متابعه دايما لكل الخطوات اللي انت بتنفذها في الخطه بتاعتك. كده احنا بقى ايه؟ بنبدا في الجد. هنبدا عايزين نعمل ايه؟ الدكتور هيحط السماعه عشان يعرف الحاله عشان يوصف الدواء. التشخيص لازم يكون ايه؟ قمه درجات الصدق لازم تطلع في اللحظه اللي انت بتشخص فيها الواقع بتاعك. انت حر، اللي مش هيكون في اعلى درجات الصدق هيبقى الاساس بتاعه ضعيف وبعد كده ياثر على كل الشغل اللي هيعمله. الى اين عايزين نجاوب على ايه؟ الى اين انا الان بالنسبه الى هدفي؟ مكاني فين بالنسبه للهدف بتاعي؟ طيب عندنا زي ما احنا اتفقنا عندنا 5 مبادئ للتخطيط الاستراتيجي هم اللي احنا نشتغل عليهم في كمحاور في الايه؟ في الكورس بتاعنا ان شاء الله. اول حاجه ان احنا هنشخص، بعد ما هنشخص هنبتدي ان احنا عرفنا احنا فين وهدفنا بقى نحطه. اوكي؟ هيظهر في النص فجوه، عايزين نعالج الفجوه دي، الكلام ده انا قلته لكم بكرره تاني عشان يركز اكتر. وكل ماده وكل محور من المحاور دي بيجاوبنا على مجموعه من الاسئله في التخطيط بتاعنا. التهديف، عايز اعرف انا عايز ايه بالظبط، وعايز اعرف عايز اكون فين وايه طموحاتي المستقبليه. ال3 التنظيم، الخطه نفسها صلبها هو التنظيم. ايه التنظيم؟ متى واين وكيف ومع من، وكل الاسئله دي بقى انت بتبتدي. انت عرفت انت فين؟ نعم مش عارف والله عرفت هدفك ايه؟ عرفت انت فين من هدفك؟ هتبتدي عايز تحط الخطه بقى عشان تسد الفجوه ديت. فهو ده التنظيم وهو ده الاساس او القلب بتاع الخطه بتاعتنا ان شاء الله. رابع محور بتاعنا اللي هو ايه؟ التنفيذ. التنفيذ زي ما قلنا ما ينفعش ان احنا نتعب كل التعب ده وما نخشش في الفعل. عايز اجاوب على سؤال في التنفيذ، كيف اعرف انني حققت ما اريد؟ خامس حاجه التقييم والتعديل. بنفذ، ببتدي افاجئ بعقبات، معوقات، تحديات، ما استسلمش ولا ايأس، ولكن اقف مع نفسي واقفه وابتدي اسال نفسي طب ليه؟ ايه اللي حصل؟ ايه اسباب اللي حصل دوت؟ وابتدي اقيم اللي حصل وابتدي ان انا ادخل تاني في الايه؟ في الفعل مره ثانيه باسلوب مختلف علشان اوصل لهدف الفعل. كده بقى احنا بدأنا في الجد. هنبتدي نشخص يا جماعه. لو في اسئله يا ريت تسالوني. في اي اسئله في اللي فات؟ مفيش اسئله. الحمد لله. المبدأ